السلام عليكم. اليوم راح نكمل الجزء الثالث اللي هو المسل connect the upper limb to the vertebral column أو superficial group اللي هي الباك muscles اللي هي عضلات الظهر. هنا عدة من العضلات البسيطات إن شاء الله راح نشرحهن اللي هي ترابيزيوس ولاتسمس دورساي، وعندنا لافيتر سكابيولا ورمبويد ماينر ورمبويد مايجر. شنو ترابيزيوس، لاتسمس دورساي، لافيتر سكابيولا، رمبويد ماينر، رمبويد مايجر. راح نشرحهن إن شاء الله ويكونن سهلات. عندنا أول عضلة هي عضلة الترابيزيوس. عضلة الترابيزيوس وين صار أول عضلة اللي هي عضلة صار السوبرفيشيا، مو العضلات أكو حنقسم النوع هذين العضلات. عضلات السنة سوبرفيشيا عضلات حيكون ديب، يا هن السوبرفيشيا ذني ترابيزيوس لا تسمس دورسال حيكون أول طبقة. شوفوا هاي أول طبقة وهاي الطبقة الأولى. أما من نشيل هاي الطبقة راح نلقى ثلاث عضلات، لافيتر سكابيولو، لومبويد ماينر، لومبويد ميجر. يعني من نشيل هاي الطبقة كلها راح نلقى لافيتر سكابيولو، لومبويد ماينر، لومبويد ميجر. تمام. راح نبدي بأول طبقة هي طبقة السوبرفيشيا اللي هي طبقة ترابيزيوس ولا تسمس دورساي. أول شيء راح نشرح الترابيزيوس. الترابيزيوس زين نحن بكل عضلة نشرح اوريجين انسيرشن اكشن نيرف سبلاي. أول شيء نشرح الاوريجين مالتها. انتم من شكل هاي العضلة راح تشوفوها انه هي شكل تراينجولار، هي شكل مثلث. راح تاخذ اوريجين من الفيرتبرال كولوم، يعني من كله. يعني نقدر اول شيء، يعني والله ما نخلص ذني الاوريجينات كلها، راح نقدر نقول الاوريجين اوف ترابيزيوس فروم ذا ميد لاين اوف ذا هيومن بودي. يعني تاخذ من الميد لاين كله الاوريجين، او اذا تريد تفصل او تجيك اسئله ام سي كيو مفصله اللي هو اول اوريجين راح تاخذ منين؟ من النيوكل نيوكل لاين مش اسمه سوبيريور نيوكل لاين. هذا هنا اكو لاين، اكو ليجمنت هو، وبعدين ممتد صاير لاين اسمه نيوكل لاين. فيقول لك شنو سوبيريور الجزء العلوي مال نيوكل لاين. هذا اول اوريجين. ثاني اوريجين راح يمتد من عنده ليجمنت على طول شو اسمه، على طول الفيرتبرا، يسمونه نيوكل ليجمنت بس يسمونه نيوكل ليجمنت. اوكي هسه احنا عندنا شنو النيوكل، عندنا اثنين من عنده لاين وليجمنت. اللاين راح هو مو قلنا الليجمنت راح يمتد من كل الفيرتبرا، من يصل لفوق راح يمتد شويه من عنده لاين. فشي يسمونه نيوكل لاين، راح ياخذ من عنده ترابيزيوس اوريجين، وراح من عنده اوريجين من الليجمنت ومن اللاين. اوكي عندنا اوسيبيتال. هنا اكو فد عظمه بروسس طالع اسمه اوسيبيتال. فيسمونه عندنا انر واوتر او انر واكسترنال، انتر واكسترنال. فراح ياخذ من الاكسترنال internal او external من هذا الاوسيبيتال. فاحنا مين راح ناخذ؟ راح اخذ من external اوسيبيتال بروترانس. يعني هو شلون البروس صاير عظمه اللي هي صايره هنا صايره اللي هي اوسيبيتال هاي اللي هنا. فراح ياخذ من عندها اوريجين يسمونه الاوسيبيتال اكسترنال اوسيبيتال بروتروبسن او هيك شيء. المهم راح تاخذ مين؟ راح تاخذ من جزء مهم من السيرفايكل كولوم اللي هي يا جزء هي اللي هي السابع، السي 7. راح تاخذ فقط من السي 7، وراح تاخذ من التي 1 للتي 12. يعني شنو؟ يعني all thoracic vertebra والسيرفايكل 7 فقط. هذا شنو الاوريجين؟ راح نرجع نراجع الحين. اول وحده قلنا اياها هي اللي هي نيوكل لاين، اللي هي هذا نيوكل لاين، ومن نيوكل ليجامنت ومين تاخذ من الاكسترنال اوسبيتال هاي اللي هنا موجودة. راح تاخذ الرابعة من السي 7 السيرفايكل السابع، وراح تاخذ من الاول فيرتبرال كولوم يعني من تي 1 للتي 12. تمام هذا الاوريجين مالته. الانسيرشن اذا تتذكرون ما حضرت الشولدر ريجين من شرحنا الدلتويد، قلنا الدلتويد مكان الاوريجين مالتها هو نفس مكان الانسيرشن مال عضله ثانيه اللي هو شنو؟ هي هاي عضله الترابيزيوس. فالانسيرشن مالتها اذا اشوفكم هنا شوفوا هاي عضله الدلتويد همين اخذت اوريجين. اول شيء اخذت اوريجين من الانتيريال بارت اوف ذا clavicle anterior lateral part of the clavicle، واخذت ايضا من الاكروميو بروسيس من اللاترال بارت اكروميو بروسيس، واخذت ايضا من البوست اللور بارت اوف ذا سكابيلا. الترابيزيوس مين راح تاخذ؟ راح تعكسهن. يعني احنا مو قلنا اللاترال شنو الدلتويد من الانتيريور لاترال بارت اوف ذا كلافيكل. هاي هنا مين حتاخذ من البوستيريور بارت اوف ذا لاترال بارت اوف ذا كلافيكل. اوكي هاي شنو؟ هاي انتيريور، هاي شنو؟ هاي بوستيريور. بس شنو نفس الشيء من الكلافيكل من اللاترال بارت اوف ذا كلافيكل. الاكروميور بروسيس، احنا الاكروميور بروسيس مال دلتويد مين قلنا ياخذ؟
الاكروميال بروسيس قلنا ياخذ من الميديال بارت. مين راح ياخذ من الترابيزيوس؟ من اللاترال بارت. شوفوا الاوريجين اكروميال بروسيس قلنا اخذ منين؟ من اللاترال بوستيرير. قلنا الدلتويد من الانتيرير، الترابيزيوس من البوستيرير، الدلتويد من اللاترال راح تاخذ، الترابيزيوس من الميديال، وبقت لنا اخر وحده اللي هي السباين اوف ذا سكابيلا. الدلتويد راح تاخذ من اللور، الترابيزيوس راح تاخذ من الابر. احنا هسه ما لنا شغل بالدلتويد، الدلتويد حفظناه وما اريد اشبشها عليكم، فنجي نحفظ بس ذني او نفهم بس ذني اللي هي مين راح تاخذ منين. راح تاخذ من البوستيريال بارت اوف ذا كليفيكال. اكيد هي مبينه الدلتويد صار هنا. راح تاخذ اوريجين من الانتيريال فايبر، منين؟ من الانتيريال فايبر مالته راح تاخذ من الانتيريال. المهم راح ياخذ من الانتيريال بارت اوف ذا كليفيكال، وراح ياخذ ايضا من الميديال بارت اوف ذا اكروميال بروسيس، وراح تاخذ ايضا من الابر بارت اوف ذا سباين، upper border of the its crest of the spine. يعني تقدر تقول له upper border of the spine او تقول له upper border of the its crest. قلت لكم ان original insertion ذني مو لا تركز عليه، لازم تفهمن اكثر مما تحفظن. تمام. عندنا هنا النيرف اللي يغذي الترابيزيوس هو نيرف ماخذ من السيرفايكل. يعني يقول لك اكو ام سي كيو 100% راح يجيك يقول لك اكو عضله تغذيتها من مو من البراكيال بلكسس او مو من البراكيال بلكسس. هي العضله تقول له ترابيزيوس. ليش؟ لان هي تاخذ من السباينال بارت اوف ذا اكسسوري نيرف. الاكسسوري نيرف هو العصب الداعش من الكرانيال نيرف، بس شنو من السباينال بارت مالته، لان هو راح يتجزأ هنا اذا موجود الرسمه مالته الاكشن. عندك النيرف سبلاي مالته. شوفوا هذا الكرانيال نيرف مالته راح يتجزأ الى، شوفوا الجزء السباينال هذا الاخضر، والجزء الاكسسوري هذا الكرانيال هنا راح يتجزأ. فاحنا من راح ناخذ؟ راح ناخذ من سباينال اكسسوري نيرف، راح ناخذ من سباينال اكسسوري نيرف. فنفس كيو هذا خلي ببالك انه يا هي العضله اللي تغذيتها مو من البراكيال بلكسس تقول له ترابيزيوس. تمام. وايضا اكو لها ثاني نيرف سبلاي هو السي الثالث والرابع اللي بروبريوسبشن. بروبريوسبشن ذني قلنا عليها يعني ابسط مثال عليها بروبريوسبشن. انت مثلا من غرفه كل يوميه تطب لها وتطلع لها، تطب لها وتطلع لها، فاكيد انت من يعني تقدر تطب لها وانت مغمض عينك، لان اكو بدماغك النيرفات حفظت على هاي الحسيه. يعني انت تندل كل شيء بهاي الغرفه، كل شيء حافظه بيه. تمام. نجي على الاكشن مال هاي العضله. الاكشن مال هاي العضله ان شاء الله كلش سهل. هم نقسمه فايبرات، نقسمه 3 فايبرات. حنقسمه الى 3 فايبرات. شنو هاي الفايبر؟ الانتيريال فايبر، هاي كلها انتيريال فايبر، والميديال فايبر، واللور فايبر، والمصل كلها. يعني شو تسوي؟ اوكي. الابر فايبر هسه انت هاي الابر فايبر انت جرب بدون ما تباوع عليها. الابر فايبر جرب ترفع ايديك لي فوق. شو حتسوي هاي الابر فايبر؟ شو حتسوي؟ حتسوي اليفيشن. راح تقدر من تصعد ايديك راح تتحرك عضله الترابيزيوس فتسوي اليفيشن. اوكي. نزل ظهرك لي جوا. شو حتسوي؟ حتسوي ديبريشن. ديبريشن شنو هاي؟ هاي مال اللور فايبر. اوكي. اللور فايبر حتسوي شنو؟ الديبريشن. العضله كلها شو تسوي؟ العضلة انت مثلا تحاول تسوي الحركات بظهرك راح تقدر ترجع ظهرك كله لي ورا. هاي يسمونه روتراكشن. الروتراكشن وبروتراكشن مو افهمتكم عليه مال فك. بروتراكشن تقدم فكك لي ورا، روتراكشن ترجع لي ورا. ما ترجع ظهرك لي ورا هذا يسمونه روتراكشن. اوكي. وزان ايضا تسوي فيكسيشن، تثبت السكابيولا لان ماخذ من انسيرشن. تمام. الابر فايبر قلنا ليفيشن، اللور فايبر ديبريشن، الاول ماسل تسوي روتراكشن، ايضا فيكسيشن. تمام. بعد ايش عندنا ملاحظة مهمة بهاي العضلة. تتذكرون من اخذنا السيراتس انتيريور اكو بها ملاحظة. قلنا الابر فايبر اوف ذا ترابيزيوس، هاي الابر فايبر هنا، والسيراتس انتيريور صاير هنا. تمام. اللي هنا ماخذه هيك ايش تقريبا. قلنا الابر فايبر مال ترابيزيوس واللبر فايبر مال السيراتس انتيريور شو تسوي؟ ترفع الشولدر جوين من 90 لل180. قلنا من حرف تي ونرفع ايدينا فوق. يا هي عضلات اللي حتساعدنا بهن lower fiber of the serratus anterior and the upper fiber of the trapezius. rotate the scapula of protractus abduction. تقدر تسوي abduction من 90 لل180. هسه الطلاب اللي مثلا اللي قارين واللي فاهمين وياي يقدرون يقولوا لي الابدكشن مال ايد كل عضله هي مسؤول عليها. اوكي. يا هي نراجعها من 0 الى 18. يا عضله اللي يسويها؟ سوبرا سباينيتس.
سوبرا سباينيتس. من 18 ل 90 يا عضله، قلنا اذا صار بها شو اسمه، اذا صار بها النيرف سبلاي ما تنقطع راح يصير بها ابلاي اناتومي الدلتويد مصل. وهسه شاتنا عندنا من 90 لل 180 اللي هي عضلتين بها الابر فايبر اوف ترابيزيوس، واللور فايبر اوف شنو، اوف سيراتس انتيرا. شي يسوون ذني، يسوي ابدكشن من 90 لل 180. هذا قلنا قدرنا نسوي الابدكشن مال جميع العضلات مالتهن. ايضا هاي تكتبوها ملاحظه عندكم اذا عندكم ورقه، اهم شيء عندكم ورقه اللي هي كتبنا بها 3 ملاحظات. شو اسمه الاوريجن مال بايسبيتال جروف، والعضلات الاربعه اللي يسوون نفس الاكشن، وعندك هاي الاكشن مال ابدكشن الملاحظه اللي عليها. تمام. قلنا حكينا عن عندنا بها ابلاي اناتومي. ايضا ابلاي اناتومي يقول لك انجر اوف ذا سباينال بارت اوف اكسسوري نيرف. شو حيسوي؟ حيسوي عندك دروب، راح ينزل الشولدر مالتك، حيصير تك وتك نفس الاصابه مال الدلتويد، بس الدلتويد ما تسوي دروب كامل، راح تسوي فقط انه راح يصير ايج الدلتويد، اما هذا راح يسوي دروب قوي للمصل. فايضا انت راح تعرفه. وذيك راح يسوي لوز اوف ابدكشن من 0 الى من 18 ل 90. يعني انت من جاك مريض مثلا وقال لك اني مثلا، شلون راح تعرف انه النيرف هذا المضروب من هي الاكسسوري نيرف اللي هو الاكسسوري سباينال اكسسوري نيرف؟ تقول له سوي مثلا ابدكشن، انت مو تقول له ابدكشن، تقول له ارفع ايدك. اذا شفته يقدر يرفع ايده من 18 لل 90، هاي مو عضله، مو اكسسوري نيرف انضرب، هذا يا سباينال اكسسوري نيرف اللي هو المضروب. لان قدر يسوي من 18 لل 90، بس ما قدر يسوي من 90 لل 180، ما يقدر يرفع ايده لي فوق. اما اذا ما قدر يسوي من 18 لل 90 فعضله الدلتويد اللي هو اكسلري نيرف هو المضروب. تمام. هاي اول عضله ان شاء الله خلصنا عندها. نجي على عضله اللاتسموس دورساي او لاتسموس دورسي يسموها، انتم كيفكم، نفس اللفظين صحيحات، انا متاكد من عندهن. ياخذ الاوريجينات. اول اوريجن ياخذه من التي 7 للتي 12. اول شيء يعني مو اول ثوراسيك فيرتبرا، لا، من التي 7 للتي 12. هذا اول اوريجن تاخذ من عنده. ايضا تاخذ اوريجن من في شيء يسموها ثوراكو لمبر فيشيا. ليش ثوراكو؟ لان بين منطقه الثوراسيك ومنطقه اللمبر اكو في شيء يسموها ثوراكو لمبر فيشيا. تمام. ايضا راح تاخذ اوريجن من منطقه يسموها ايلياك كريست، الابر بارت اوف ايلياك كريست راح ناخذها بمنطقه الهيب جوينت. راح تتقسم من 3 عظمات، ان شاء الله اشرح لكم اياها بعدين. كل عظمه راح تسوي يعني راح تتقسم الهيب جوينت 3 عظام. ايلياك كريست موجود بالعظمه الاولى. الايلياك كريست هاي موجوده منها، راح تاخذ من عندها اوريجن. واوريجن الرابع اللي هو من الثالث والرابع الربات، من الرب الثالث والرب الرابع، من اللور الثالث او الرابع الرب. بعد شيء عندنا اخر يقول لك من اللور انجل اوف ذا سكابيولا، يعني جزء بسيط كلش من السكابيولا راح ياخذ من عندها اوريجين. نجي نقراها، نحن نلقى روحنا كلهن نعرفن. سباينال اوف تي 7 تي 12، من تي 7 الى تي 12. ثوراكو لمبر فيشيا. عندك البوستيريور لير اوف ذا اوتر ليبر اوف ايلياك كريست، من البيش من الاوتر لير اوف الابر لير، او كيفك تقول له، من البوستيريور مالت البارت، ولور 3 اور 4 ريب، و a small area above the inferior angle of the scapula. من inferior angle a small area. وين تسوي insertion؟ اذا انتوا قرأتوا الملاحظات مال بكترالس ميجر ومينر لاتسمس دورسال راح تعرفوا انه هاي راح تسوي بالفلور اوف بايسبيتال جروف. لان قلنا باللاترال ليب راح تسوي بها البكترالس ميجر، وميديال ليب راح تسوي بها تيرس وان جوب نصهن لاتسمس دورساي. تمام. بعد وين راح تسوي النيرف سبلاي مالتها؟ النيرف سبلاي مالتها على اسمها، اكو اسمه نيرف اوف لاتسموس دورساي مصل، نيرف اوف لاتسموس دورساي اللي هي سي 6 و7 و8، اللي هو ايش يسمونه؟ ثوراكو دورسال نيرف. هذا ايضا تخلوه ببالكم، ترى يجيب لكم هذا او هذا، يقول لك لاتسموس دورساي او يقول لك ثوراكو نمبر نيرف. تمام. احنا ما قلنا الروت مال سباينال اوف ايش اسمه، الروت مال بروبريوسبشن اللي هو سي 3 وسي 4. اوكي تمام. سي 3 وسي 4. تمام. مو تقول لي سي 6 وسي 7 ماخذكم الواس مال ابر مال العضلات اللي كلها سي 6 وسي 7. لا، هذا الثالث والرابع مال بروبريوسبشن. شنو هي شو اسمه الاكشن مالته؟ الاكشن انا اعطيكم ملاحظه على اول اكشن عليها. قلت لكم اول 4 عضلات اللي شرحت لكم اياها يسوون ادكشن اند ميديال روتيشن. يلا هي الشاطر يقول لي اياهن. البكترالس ميجر، السوبرا سباينيتس، التيرس ميجر،
ولاتسموس دورساي. ذن شو يسوون؟ يسوون ادكشن اد ميديال روتيشن. شلون يسوون ادكشن وميديال روتيشن؟ انت بيدك انت وقاعد تسوي ميديال روتيشن راح تشوف انه الانسيرشن مال لاتسموس دورساي مو موجود بالهيومرس، فاكيد راح تسوي ادكشن وميديال روتيشن. ومن تسوي ايضا ادكشن راح تلقى ان عضله اللاتسموس دورساي راح يصير بيها شو اسمه ادكشن. ايضا يسوي اكستنشن اوف ذا شولدر جوين. ايضا انت حاول تسوي اكستنشن ليدك، راح تشوف انه يديك صحيح من ترجع لي وراح تشوف انه العضلات الظهر مو عضله الترابيزيس، عضله الترابيزيس صايره من العنق تقريبا للاكتاف، اما اللاتسموس دورساي هي عضله كبيره، فمن تسوي لها اكستنشن راح تشوف انه هي تتحرك. وعندك العضله هاي كل يقول لك اكو ام سي كيو مهم جدا، يقول لك يا هي العضله يسموها العضله اللي مشهوره بها السباحين، اللي هي يا هي العضله المشهوره بها السباحين اللي هي عضله اللاتسموس دورساي او العضله السباحه يسموها. اوكي الانجرد مالتها يقول لك انجر اوف ذا نيرف او لاتسموس دورساي ليد تو ويكنس ان كلامبينج اند سويمينج. اوكي تمام. يقول لك شو يسوي؟ راح يقول لك النيرف الانجري بهذا النيرف مالته ما يخليك تسبح بشكل صحيح وما يخليك كلامبينج تسلق بشكل صحيح. هاي العضلتين ان شاء الله خلصناهن بشكل كامل وما عندنا شيء بعد بيهن، كاملات باذن الله. عندنا السكند لاير اوف ماسلز. احنا عندنا قلنا اول فيرست لاير اوف ماسل، قلنا المسل اللي هي تكون سوبرفيشيال. يقول لك لاير اوف ماسل لاين ديب تو ذا ماسل اوف ذا فيرست لاير، تكون ديب يعني جواها. عندنا ثلاث عضلات، عضله الليفيتر سكابيولا، عضله يا هي اسمها رومبويد ماينر رومبويد ميجر. اعطيكم ملاحظه قلت لك دائما الماينر تكون فوق الميجر، فهاي الماينر وهاي الميجر، فالماينر صار فوق الميجر. ناخذ الاوريجن وانسيرشن مال ذني بكلها بهاي الصوره ان شاء الله. اللي يقول هاي العضلات يعني من هاي العضلات كلها سهله لان كلها مرتبطه بنيرف سبلاي واحد ومرتبطه بانسيرشن واحد. تمام. يقول لك الاوريجن مال هاي اول شيء ناخذ اللافيتر سكابيولا. الاوريجن مالتها من السي 1 للسي 4 بس مو من الفيرتبلا مالتها، من الترانسفيرس بروسيس يا هي ذني الاجنحه مال الفيرتبرا من يكون هيك وهيك، من اكو بودي ومن اكو سباين، فذني ترانسفيرس بروسيس ياخذ من عندها من السي 1 للسي 4. هاي اول وحده شوفوها، هاي هنا شوفوها مبينه بس خلي يروح هذا. شوفوا من ترانسفيرس بروسيس من السي 1 للسي 4. عندك هذا اول وحده اللي هو اللافيتر سكابيولا. عندك ثانيه اللي هو شو اسمه رومبويد ماينر. من ياخذ من السي 7 للتي 1، يعني هو سي 7 وتي 1 تقريبا، هو ماكو يعني سي 7 وسي 1، يعني هنا بس ذن اثنين لان ماكو سي 8. سي 8 هذا نيرف مو فيرتبرا، فسي 7 وتي 1. شوفوا سي 7 وتي 1 فقط، سي 7 وتي 1. انا انصح انه هاي العضله يعني هذا الفيرتبرال كولوم وذني عضلات تترخى بدمك، طق لها سكرين شوت مثل ما قلت لكم، لان عود لان ذني ينسن ذني الارقام تنسي بسهوله، فانت تباوع على هيك تباوع عليها تقول لا فيتر سكابيلا اول عضله من العضلات الديب لاير اوف ذا باك ماسل. وين الاوريجن مالتها؟ انا اتذكر من بدايه السيرفايكل يعني من السي 1 لوين للسي 4. اوكي من الترانسفيرس بروسيس مو من عندهن. عندك رومبويد ماينر من عندك من اثنين سي 7 وتي 1. اما الرومبويد ميجر ياخذه من 4 من التي 2 للتي 5، من التي 2 تي 3 تي 4 تي 5 ذني ياخذها من عندهن. وين يسوون انسيرشن؟ ذني كلهم يسوون انسيرشن بالميديال بوردر اوف ذا سكابيولا، بس مو كلهم يسوون بالميديال يعني بالنفس الجزء مال الميديال بوردر. اكو واحد يقول لك بالسوبيريور بورد، اكو واحد يقول لك بالميديال بورد، اكو واحد يقول لك باللور بورد او مال شو اسمه اوف ذا سكابيولا. فتقول لك dorsum of the medial border of the scapula just above of the spine. السلافيتر سكابيولا وين نسوي انسيرشن؟ نسوي بالميديال بوردر وين above the spine يعني فوق السباين. هذا السباين تاخذ ايضا من عندك، تاخذ حاجز يعني تاخذ او يعني فاصل بيناتهم. اللافيتر سكابيولا وين نسوي انسيرشن؟ نسوي بالميديال بوردر اوف ذا سكابيولا above the spine. وذني من عندها ذني كلها كامله بس هاي الكلمه راح تتغير. واللي عندك الرومبويد ماينر راح تسوي انسيرشن بالميديال بوردر اوف ذا سكال اوبوزيت ذا سباين، يعني بالجزء المعاكس مالتها، يعني هذا مو السباين مالتها، هذا مو السباين، راح تسوي هنا انسيرشن بالجزء المعاكس مالتها. اما عندك الرومبويد ماينر يسوي بالميديال بوردر اوف ذا سكابيلا بيلو ذا سباين. هسه من يا شاطر يعدل لي الاوريجن انسيرشن مالتها. الاوريجن مال لافيتر سكابيولا من السي 1 للسي 4 بالترانسفيرس بروسيس. الرومبويد ماينر مين يلا اذكروا لي من السي 7
والتي واحد فقط بس ذني، والرومبويد ماينر من الرومبويد ميجر قصدي من التي 2 للتي 5 ذني الاوريجن مالت الانسيرشن كلها بالميديال بوردر. بس الميديال بوردر من عندك هذا السباين، هذا هنا عندك شنو، هنا عندك الليفيتر سكابيلا تسوي just above the spine medial border just above the spine. عندك الرومبويد ماينر وين يقول لك medial border opposites of the spine جزء المعاكس مال السباين. وعندك بالبلو اوف ذا سباين اللي هي التيرس ميجر. عندك الاكشن مالتين يكون اكشن كلش سهل. الليفيتر من اسمها ليفيتر سكابيولا، ليفيتر باللاتيني، بالانجليزي يسموها elevation. يعني شنو؟ راح ترفع ايديك لفوق راح تسوي بها elevation. تمام. هاي اول وحده خلصنا معناتها elevation of the scapula. عندك ذني العضلات الثنيين، انت من ترجع السكابيولا اللي ورا مو تتحرك الميديال بوردر جاي تسوي يعني تسوي روتراكشن للعضله للسكابيولا، مو تتحرك ذني العضلات لان ذني العضلات متصلات بالفيرتبرال كولوم وبالميديال بوردر. من تحرك من تسوي روتراكشن حتحرك العضله، فالحركه مالتي يسوي روتراكشن اوف ذا سكابيولا. خلصنا الاورجن سيرشن اكشن. بقى النيرف سبلاي. النيرف سبلاي ما ذني كليتهم هو نيرف سبلاي واحد اللي هي شو يسمونه؟ يسمونه دورسال سكابولار نيرف. شو يسمونه؟ دورسال سكابولار نيرف سي 5 نيرف اوف رومبويد. هذا النيرف كلش مهم. يقول لك وات ار ذا نيرف ذات سبلاي 3 مسلز. شنو هذا؟ تقول له دورسال سكابولار نيرف. عندنا ايضا ابلاي اناتومي. يقول لي injury of the dorsal scapular nerve lead to شنو weakness of elevation of the shoulder. ما راح تقدر اكيد ما راح تقدر تسوي elevation. The medial border of the scapula is slightly away from the midline of the injured side. يقول لك من يصير انجر بالدورسال سكابولار نيرف. اول شيء ما حتقدر تسوي elevation، وبعدين الميديال بوردر مال السكابولا مو كلنا حينجمعن بيهن. فهذا النيرف سبلاي اذا انقطع في العضله قلت لكم حتصير جامده، شنو حتصير؟ حتكون تتقرب ذا الميد لاين، حتروح قصدي بعيد اوف ذا ميد لاين، حتبتعد من الميد لاين. لان هو كان هذا النيرف شو مسوي؟ من شنو كانت الاكشن مالته؟ واحده تسوي معناتها elevation راح يصير بيها وكنش، وحيسوون بين روتراكشن. الروتراكشن حيصير بيه ضعف راح تروح بعيد اوف ذا سكابولا. وعندنا بعد اخر شيء بالمحاضره اللي هو اوسليكيشن تراينجلر. عندنا مثلث هنا، مثلث مهم جدا اللي الدكتور من خلاله يكون يعرف التنفس مال المريض. يعني المريض منا من يجي مثلا شايفين تروح الدكتور يقول لك شوفني ظهرك ويحط السماعات على هذا المكان تقريبا عمود شنو يسمع التنفس مالتك بشكل واضح، لان هذا التراينجلر راح يكون مفتوح. هو تراينجلر صغير كلش من تكون بالحاله الطبيعيه، بس من تسوي بروتراكشن لايدك، يعني تسوي بروتراكشن توديها والسكابيلا وين حتروح هواي هيجي، فشي يصير هذا التراينجلر راح يكبر، فايضا راح يسمع الدكتور بشكل اوضح. فراح ناخذ من عند البوردر مالته واهميته، وهذا هو مالت البوردر. عندك بالميديال بوردر، هذا الميديال بوردر مالته شنو؟ عضله ترابيزيوس. باللاترال بوردر شنو؟ لاترال بوردر سكابيولا. عندك البيس مالته لاتسمس دورساي، والفلور هنا يا عضله اللي تسوي هنا 3 مرات اللي هو رومبويد ميجر. فيا هسه تراينجلر ميديال بوردر شنو عندنا؟ الميديال بوردر ترابيزيوس، اللاترال بوردر سكابيولا، الانفيريور بارت مالته شنو؟ اللي هي اللاتسمس دورساي، والفلور مالته اللي هي عضلة الرومبويد او البيسين هاي يسموها ايضا. اهميته شنو؟ the importance of the triangular the oscillation of the breath sound of the posterior segment of the lung. يقول لك يسمع منها الدكتور من خلال posterior segment of the lung. تمام. خلصت المحاضرة، يا رب تكونوا فهمتوا عليها. وشكرا حسن.